l'exercice 8 يشبه l'exercice 7 ماهوش قالنا ان élément dans la période est 4 يعني راه جاي في السطر الرابع la période 4 وعنده 2 électrons célibataires. Quelles sont les configurations possibles؟ واش هما الاحتمالات اللي نقدر نلقاهم في les configurations؟ نبدا مازال ما نحطش الارقام هذو، نكتب سا اكس ونبدا ندير لي كونفيغوراسيون. دونك لازم نخلي الاخر 4 هو اكبر عدد ولا 4 اس مع 4 بي. مهم ما نديرش عدد هنا اكثر من 4 بيسكو قال لي لا 4 بيريود. ونشوف كيفاه ندير دو زيليكترون سيليباتير حكينا عليها الخطره اللي فاتت. كيفاه نجبدو الكترون سيليباتير هذوك كيفاه يكون شكلهم يكونوا وحدهم وما نديرش 3 ولا هو بيسكو قال لي دو زيليكترون سيليباتير. نبدا الحاله الاولى. حطيت باغ اكزومبل هنا ماشي ندير من راسي، لو كان مثلا نروح ندير لي اليوم راني مستحيل نحقر الاربعه هنا. استنى دقيقه. هنا كيما حكينا دايما هذا هو كلش شيما دو كلاشكوفسكي. دونك كون ندير بلي اليوم ونكمل كي نوصل هنا 3 بي راح نديرو غير 6 ومن بعد نروح 4. كي ندير 3 بي 6 ونروح 4 اس مادام فت على 3 بي 6 يعني نحطو ديراكت نختزل الطريق هذه كل في ارغون 18 ونكمل. يعني لازم نبدا بالارغون 18 هذه اللي بغيت نقولها لكم. وما نقدرش نفوت من بعد مثلا كريبتون هذا ما نقدرش نبدا به بيسكي حتعطيني من بعدو مباشره كاين 5. يعني راني انتقلت من لا بيريود الرابعه لا بيريود الخامسه، هو بغانا نحبسو في بيريود الرابعه. المهم فهمتوا واش قصدي كي يعطيني واش من بيريود كيفاه نخير الكازغاغ على حسب لا بيريود. ارغون 18 بنكمل 4 اس 2 3 دي. واش من رقم هنا نحطو؟ بغينا نلقاو دو زيليكترون سيليباتير يعني ندير 3 دي 2 باغ اكزومبل. ها هناك بغيت نلقى ثاني دو زيليكترون سيليباتير هنا 3 دي ندير 8 مثلا. كيفاه 8 حنا على بالنا دي تهز 10 نديرهم كامل في 5 ومن بعد 6 ندوبلي 6 7 8 يبقاو لي هادو يقعدوا لي هما لي دو زيليكترون سيليباتير. يعني حتى 3 دي 8 صح. ليسونسيال راكم تلاحظوا بلي هنا ولا هنا في زوج رانا في لا بيريود الرابعه في زوج رانا في الجروب بي بيسك عندي اس دي. نروحوا لهنا من بعد نجمع لي زيليكترون نحط هنا لو نومبر اتوميك ساهله. مثلا هنا 18 20 22 18 20 مع 8 28. نروحوا لاكس هذا الثالثه هنا ارغون 18 عادي 4 اس 2 3 دي 10. من بعد نكمل كاينه وراها 4 بي. 4 بي واش ندير لها؟ ندير لها 2 باش تعطيني مثلا دو زيليكترون سيليباتير. ولا نحط هنا كي نجمع 32 وهنا نقدر ثاني ارغون 18 4 اس 2 3 دي 10 4 بي 4 خي قلنا حتى هي نرسمهم في 3 ونزيدو ندوبليو هنا يعودوا لي 4 في 4 بي ودو زيليكترون سيليباتير. يعني رانا صحاح. وشي هذو رانا في الجروب بي هنا رانا في الجروب ا. جروب بي قلنا يخلصوا بالدي جروب ا نقدر نلقى البي وراه. دونك لي دو بروميير éléments اللي هما x 22 و x 22 appartiennent au groupe B كما كنت نقول. دونك évidemment ils sont des métaux de transition. خي قلنا بما انه هنا ما عنديش دي 10 يعني ما نقولش دي ترياد هما راهم دي métaux de transition. et même on remarque que يعني هذه طريقه اخرى باش نثبتوا بلي ميتو ولا نو ميتو. وهكا قالنا السؤال وينهم لي ميتو وينهم لي ماهمش ميتو. On remarque que le nombre des électrons de valence est égal ou supérieur à 4. Donc ce sont des métaux. قلنا les métaux كيما l'aluminium plus 3 Fe plus 2 donc هما des cations. يعني واش معناها دي كاتيون؟ راح يفقدوا لي زيليكترون. دونك في الحقيقه راح يكون عندهم اكثر من 4 ولا يساوي 4 باش يفقدوا لي زيليكترون. دونك هذو هما لي ميتو. دونك من بعد نشوفوا الثروازيام اللي هو 32. هذا هنا الحاله هذا هو سيمي ميتال. هو يعني ما نقولكمش حفظوهم مي انا نتهم لكم في الطابلو بيريوديك هذيك النهار كي لونتهم بلي هما اللي جايين هنا بالغوز جايين اونتر لي ميتو اي لي نون ميتو. هو هذا نورمالمون السيليسيوم هكا اسمه. quatrième possède 6 électrons de valence donc gagne des électrons. هنا باردون هاي inférieur شي فقدهم. مي هنا في لي نون ميتو عنده possède 6 électrons de valence donc il gagne des électrons. ce n'est pas un métal. les métaux sont des cations. قلنا باختصار باش ما ندوخوش بزاف كي يعود عندي 4 وطلع باش يلحق 8 لازم يكتسب يعني غاني دي زيليكترون يعني دي زانيون. وحنا لي ميتو ماهمش دي زانيون. حنا لي ميتو دايما دي كاتيون دايما نلقاوهم الشارده تاعهم زايد حاجه زايد 3 زايد 2. باغ كونطخ لي ميتو قلنا يكون عندهم ان نومبر قل من 4
بيسك ماهمش راح يديروا طاقه كبيره باش يستقبلوا بزاف لي زيليكترون، دونك راح يفقدوا هذوك لي زيليكترون باش يوليو دي كاتيون. exercice 9 la configuration. نجبدوا لا configuration تاع زاد زنك 30 والكالسيوم 20 ولا هما ماهمش من لا ميم فامي et pourquoi ils ne font pas partie de la même famille. نبداو بالزاد 30 نديروا له لا configuration تاعو. عادي قلنا الارغون 18 خوالفناها الهضره هذه تاع غازغار وسي ا 20 ارغون 18. دونك نكمل باش نحق 30 عندي 18 2 20 30 3 دي 10. هذا 18 مع 2 20. هذا وين بيريود راهو الرابعه اكبر عدد 4 وهنا ثاني 4 بيريود الرابعه في زوج. مي هذا الاول واش من جروب بيخلص بالدي يعني راه في الجروب بي. الكالسيوم ما عندوش دي ولا عنده غير الاس، قلنا اس وحده ولا اس مع البي رانا في الجروب ا. دونك الاول هو لا فامي دي ترياد. علاه بيسك رانا عندنا دي مشبع واس فيه زوج 2 بي ترياد 2 بي ولا 1 بي. كالسيوم 20 فامي تاعه تاع الكالينو تيرو بيسك هو جاي في لا دوزيام كولون في الجروب ا او 2 ا. حنا قلنا الاولى ميتو الكالين الثانيه الكالينو تيرو. نشوفوا ليكزارسيس 10 QC1 concernant le chrome 24. اولا هو الكيسيان باش نجبد الاسئله تاعو كل نفهمهم ندير له لا كونفيغوراسيون تاعو. اقرب عنصر ليه في غازغار 18 ارغون 18 4 اس 2 3. نكملوا بالشيما تاع كلاشكوفسكي. تخرج لي 3 دي 4 تصلح هذه ما تصلحش. دونك هذه ديجا راهي في الكيسيان كاينه من الكيسيان تاعو هذه غلطه. علاه دي قلنا لازم يكون ما يكونش 4 ولا 9 يكون اي عدد ما عدا 4 و9. واش ندير نحي واحد من الاس نجيبو هنا للدي واللي لي 4 اس 1 3 دي 5. هاني وين قلت لك دي ne peut jamais contenir 4 ou 9 électrons. من خلال هذيك لا كونفيغوراسيون تاعو نستنتجوا باللي راهو في لا بيريود الرابعه اكبر عدد هنا هو لا بيريود الرابعه وين جروب قلنا جروب بي بيسكا يخلص فيه 4 اس حاجه دي 3 دي. دونك نجمع لي زيليكترون هنا كيما معرفين عادي 5 مع 1 6 يعني رانا في 6 بي 6 بي يعني راهو ميتال دو ترانزيسيون كيما على بالنا. اما الكريبتون 36 هو ارغون 18 4 اس 2 3 دي 10 4 بي 6. دونك يخلص بالبي ما يخلصش بالدي يعني وين لا كوش اكسترن هي نهز تاع الاس مع تاع البي. اس مع البي يعني جروب ا وين بيريود هنا 4 مي لا فامي راهي دي غازغار 8 ا. علاه بيسك 2 مع 6 8 ا و8 ا قلنا هي الخراطول هي تاع لي غازغار. من بعد عندنا ان الكترون دو فالونس دو كروم بو بوسيدي هاد لي نومبر كونتيك صحيحه ولا غلطه. نشوفوا لا كوش اكسترن هي 4 اس 2 4 بي 6 نديروها باردون مانيش يعني في الكريبتون قلنا الكروم هاي 4 اس 1 3 دي 5 يا خي نروحو نديروها هنا 4 اس 1 3 دي 5. ندير واحد هنا وهنا نوزعهم في 5. مش واحد يجي يقول لي ندير 1 2 3 4 5 قلنا نوزعهم كامل ومن بعد ندوبليو اذا عندنا الزايد. دونك اسك هادو كاينين الكشمه الكترون من هادو كامل. اولا حنا كي نشوفوا ان 4 يعني ماناش في 3 دي هذه رانا في 4 اس 4 صحيحه. هنا اس واش معناها زيرو الان فرد اوربيتال يعني ام زيرو. الالكترون راهو الفوق يعني زايد نص وصح هاي ان 4 ال 0 ام 0 اس زايد نص. دونك صحيحه هذه نقدروا نلقاوها لواحد من لي زيليكترون.